مرحبا بك لأول مرة أو لمرة أخرى إلى قناة مازموز. هذه الحلقة بتكون مختلفة لسببين. السبب الأول لأني أتحدث معكم باللغة العربية، والسبب الثاني بأنها تساعد الكثير منكم باتخاذ القرار الذي يناسبكم. وإجابة سؤالك يا قرعون، كيف بإمكاني القدوم إلى كندا؟ لكن قبل أن نتحدث عن هذا الشيء دعني أحدثك عن نفسي وعن رحلتي وكيف وصلت إلى كندا. فبدايتي كانت من عدن. فرحلتي هي عبارة عن مزيج من الأحلام والعمل الجاد والمصادفات، وبالفعل كانت في هذا الترتيب. فمن وأنا صغير وأنا أحب السفر واستكشاف العالم من حولي. فعندما انهيت مرحلة الثانوية بامتياز تحصلت على منحة من وزارة التعليم العالي للدراسة في كندا، وبسبب أحداث الربيع العربي وتأخيرات الفيزا تمكنت أخيرا قدوم إلى كندا بعد 2 من المتابعة، وبعدها بسنين تخرجت من الجامعة والحمد لله. والآن توظفت مع شركة هنا في مدينتي في هاليفاكس. هذه نظرة سريعة لرحلتي، ونظرا إلى الواقع الحالي هذا الشيء حصل بتوفيق من الله أولا، ومن دعم أهلي لي في جميع فترات حياتي من الصغر، وتشجيع أصدقائي المتواصل الذي حتى بعد السفر والبعد أبقوا على التواصل معي في كل سراء وضراء. فأنا أتيت لهنا بمفردي، علمي على أكتافي، ولكن من اليقين من أحلامي. وقبل ما أسافر عارف أني كنت لازم أسافر، وكنت كمان عارف إيش حابب أدرس، وهو علوم الحاسوب، لأنه كان بفكري إنه لو دخلت في دراسة علوم الحاسوب لما أتخرج بكون عالم. لكن الواقع مش كذا، الواقع خلاني مبرمج أكثر مني أكون عالم، لكني أحس إنه مكاني عالم، فأنا حابب ذا الشيء. ولكن هذا مش مهم الآن. المهم الآن إني أكلمكم على جميع الخطوات المهمة التي قد تزيد نسبة نجاحكم في الحصول على فرصة للدراسة في دولة مثل كندا أو غيرها من الدول في الخارج. فأنصحك باتباع هذه الخريطة العملية المقسمة إلى 3 أقسام: قبل التقديم، بعد التقديم، والمواصلة. والآن يا قرعون، بعد أن تخرجت من الثانوية يجب عليك النظر في مجال دراستك، فهذا شيء مهم جدا. فكر بتمعن بالشيء الذي تريد عمله طول حياتك لتجنب الزعل في المستقبل. وبعد أن تختار الدولة التي تحب أن تدرس فيها، لنأخذ للتشبيه هذه ال3 الدول: كندا، فرنسا، وماليزيا. ولنبحث الآن على قبول جامعي مع بعض. ولنفترض أنه حصلنا على قبول جامعي من دالهاوزي في كندا، إكس مارساي في فرنسا، أو FTMS في ماليزيا. عادة هذه الجامعات توفر دروس لغة أو تتعامل مع معاهد لو حابب تدرس اللغة في الخارج. ولكن أنصحك بأنك تدرس اللغة ببلدك عبر معاهد أو عبر اتخاذ اختبار الكفاءة اللغوية مثل آيلتس أو توفل، وبعدها لازم تشوف قدرتك المادية. بصراحة أنا تحصلت على منحة من وزارة التعليم العالي، والذي ساعدت كثيرا في نفقاتي بكندا. وكمان لازم تعرفوا عند التقديم أن رسوم جامعة من جامعة تختلف، وبعض الأحيان المنح في المجال اللي تحبه تحصرك لدول محدودة. وبعد ما تضبط نفسك ماديا، شوف لو الدولة التي اخترتها تحتاج تأشيرة دخول أم لا. وفي كلا الحالات راجع السفارة التابعة للدولة التي تريد الذهاب لها عبر الدخول إلى موقعهم الرسمي في الإنترنت أو الاتصال بهم. وعادة بيطلبوا منك هذه الأشياء: رسالة قبول رسمية من المعهد أو الجامعة الذي تريد الذهاب إليه، وكشف للرصيد البنكي، وشهادة اللغة إذا بتدرس برا، واستمارة بمعلوماتك الشخصية. وأخيرا بعد انتظارك وحصولك على تأشيرة الدخول، أنت جاهز للسفر يا قرعون. والآن يا قراعين أنتم مستعدين للسفر، وأنصحكم بالاستعداد للآتي قبل السفر والوصول إلى محطة دراستكم. ولنبدأ أولا بالسكن. أنصح القراعين الذاهبين للدراسة في السنة الأولى بأنكم تسكنوا مع أقاربكم، وإذا ما عندكم أقارب في المدينة التي أنتم ذاهبين لها اختاروا السكن الجامعي، لأنه بتتعرفوا على قراعين مثلكم في السنة الأولى. وإذا لم يتوفر لكم السكن الجامعي، حاولوا أن تبحثوا عن أصدقاء لكم أو أصدقاء أصدقائكم لتعيشون معهم ويعرفوكم عن الأماكن والمنطقة التي تدرسون فيها. وآخر خيار أنك تعيش لوحدك يا قرعون، لأنه العيش لحالك فيه له تحديات كثيرة لأغلب الناس، وأنت وراحتك في النهاية. ونظم وقتك من حيث الوصول للمحاضرات ووجبات الأكل. ومن المهم جدا القراءة عن قوانين الدولة وآدابها قبل السفر إليها، وأيضا إلى قوانين الجمارك.
أشوف أن الكثير من الناس يقعون في مشاكل بسبب أخذهم أشياء مثل الفواكه أو أي نوع من أنواع المنتجات بشكل مفرط. فقم بمراجعة القوانين والجمارك قبل السفر. وأخيرا نوع الملابس، فكل دولة عن دولة تختلف. ومثلا كندا باردة وبتحتاج إلى ملابس غليظة أغلبية السنة، بعكس ماليزيا التي تكون دافئة أغلبية السنة. وفرنسا مناخها يختلف عن الدولتين. فقم بعمل اطلاع سريع على مناخ المدينة التي ستعيش بها. وبهذا يا قرعون نحن جاهزين للسفر. لنفترض أنك قررت تجي جامعة دلهاوزي في كندا. ده شيء ممتاز، أنا درست بهذه الجامعة كمان. وعند وصولك يجب عليك أن تهتم بنفسك، وأنا أنصحك بمراجعة هذه الخطوات بين فترة وفترة لتذكر نفسك بأهدافك وأحلامك، لأنه ما بتحققها إلا لما تهتم بنفسك، وخصوصا حالتك النفسية وحالتك الصحية، وكلاهما مرتبطين ببعض، وما تقدر تعمل كل شيء بنفس الوقت. فيجب عليك أن تنظم وقتك بين التواصل الاجتماعي، فخليك دائما إيجابي، وقم دائما تعامل مع الناس بطيبة، واجتهد في عملك، وهذا يجب أن يأخذ أغلبية وقتك. ولازم تأكل أكل صحي وتنام نوم كافي. أنا عارف أن هذه النصائح تسمعها من كل شخص، لكن صعب تطبقها لما تكون مشغول، فلازم تركز على هذا الشيء، أو حاول تعطي نفسك روتين يومي يسلي حياتك. ومرة تانية نظم وقتك، أعطي الاجتهاد في العمل أكبر جزء من يومك، وقم بممارسة نشاطات أخرى لتلهي نفسك وتفيد جسمك. والآن بعد شرح كل شيء معه وحسه ملهم لك باتخاذ القرار الذي يناسبك، أخبرني بالكومنت، هل نسيت شيء ما؟ هل لديك أي إضافات أو اقتراحات ممكن أضيفها لهذا الفيديو؟ ولا تنسى أن تقوم بالاشتراك في قناة مازموز وتعمل إعجاب، وأن تشارك هذا الفيديو مع أصحابك. حاليا أفكر بعمل فقرات عبر الانستغرام لايف أقابل فيها شباب وشابات عربيين قاموا بالدراسة في دول مختلفة في الخارج. فلو لديك أي دولة تحب أن تعرف عنها أكثر، لا تنسى أن تقوم بعمل كومنتس وتابعني على الانستغرام وكلمني على الانستغرام، وسوف أعمل بقدر المستطاع حتى أقوم بالتنسيق مع الطالب يدرس في هذه الدول التي تطلبوها مني، ونقوم نسأله مع بعض عن جميع الأسئلة والتحديات اللي واجهوها والنصائح التي يريدون يقدموها للطلاب المستقبليين اللي جايين لهذه البلد. شكرا لمتابعتكم، وسأراكم في الفيديو القادم. شكرا. لقيت لنا مسام هذه المرة. والله اسمع، اتوقع ترى المقطع اللي قبل ذا حتعيد، انه افتكرت شغله انا قلت له، اتوقع انك قلت اقترح، ما قلت اقتراحات، ما خليت اجمع.